دعوني أشارك وحثيت الأفكار، والوقت ضيق والمهمة قوية، حتى نخيت الراس بالموقف الحار، لين اخضعت رؤوس البيوت العصية، مسكت بوجيه الرجاجيل الأعذار، الله لا حيل العزوم الردية، والله لجيب من المعاني وبختار، حتى ما يبقى للمعاني بقية. يا مرحبا ترحيب تنتكسي ديار من منطقة عرعر النجد العذية. يا مرحبا ترحيب تنتكسي ديار من منطقة عرعر النجد العذية، أسوقها نيابة عنها للدار السيدي سلمان زبن الورية. أسوقها نيابة عنها للدار السيدي سلمان زبن الونية، فيها القصائد اتباعها وتحتار، في حزة غيابه وحزة مجيه، يا خادم البيتين يا الشام خلبار، دايم واقفك تحل القضية، ومحمد اللي شاع ذكره بالاقطار. ومحمد اللي شاع ذكره بالاقطار، الحال شاهد والمواقف جلية، خلى بلاد الخير محط الانظار، وصارت حديث الساحة العالمية. ويوم الدول تسقط وتغرق وتنهار، عشنا بأمان وخير صبح وعشية. ويوم الدول تسقط وتغرق وتنهار، عشنا بأمان وخير صبح وعشية. انتم على العود يا طويلين الأعمار، الراس طايل والبلاد محمية. سلامتكم.